ماجد يا شيخ، لا نام قام يشاخر، تقول دقيقات ونايمة جنبك، وانا يا شيخ اكره ما عندي الشخص اللي يشاخر. ما انام يا شيخ الا لين يقوم. وبس؟ هذا سبب طلبك للطلاق؟ ايه يا شيخ، وبصراحة ما اقدر اعيش معه. لا لا لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع اصلا. يا شيخ ما عاد اقدر اتحمله، تصدق. بنات الناس ما هي لعبة عندكم تشاخرون عندهم؟ يعني ما تخاف الله؟